ما عندها حتى معنى عندي. أنا حلوة يا جميل. ما على باليش من باش راني عايش. أنا حلوة يا جميل. عاود. رضا، واش فكرك اليوم؟ نجو لهاد البلاصة ونعاودو نحسو كاع واش نحسو دوكا. بابا sûrement يقول وراي بالك بنتي. احنا كي تعشرنا تاكل من احنا تدي سرنا، توالفنا ونوالفوك، كاش كيفاش تروح. التقل اللي نحسو على ظهري وما نقدرش نحيه، دين ماشي قادر نخلصو. رضا، نهار كنا كامل تماك، رضا كنا كامل حاضرين كامل. Parce que là, pour moi, الزمان, il n'a pas vraiment avancé. On laisse le destin jouer. عجبني كي تحكي ال langage ديالي يا خو. ما خدعش وما نكرش الخير. انت tellement راك تخمم غير في اللي ماتوا الله يرحمهم، قتلت الحيين اللي معاك. كي تغيب عليا الدنيا تظلام في عيني، وين كنت مخبي؟